سمعت هذا لك عبيت كسوي كاتم كلهم قالت خن ولا تدخل مالتي آدم سي ما مهران أنا الفلطم ما مهران أو تمرتي الفلطم نيرة قادم لا تمهرنا نهلنا إحنا نمهر ساتم ممهر تنيرنا خدي قيل بتري أبز خلت شيء عسر شو عتي خلت شحن عسر شو منتي تمهر لي خونة تسئين إنها هو تمهر لي خونة ممهر بزيحنا إيدنها أو سوشيال ميديا سي بزت حلفها ممهري بزت حلفها ممهري بزت حلفها ممهري كلنا كم ممهر قينا تمهر خمنيو اعتقد مسجل تمرت يدخلنا حدا كلاس اسكا حمسة حدا كلاس حمسة 4 شعنتي حمسة خلتي حمسة حدا كلاس مالتي هلا أو خلت سلستة ما قيلنا اسكا هذا السوشيال ميديا جن راح ممهر بيت مهار سينا كل ممهر قينا بتعمي كل جرب قوم حقنيا يعني تنفعات ميرونا مرخان أولى قو اللي حذرا خدفن لأنها قدمت نا قدم مهرنا ونقوم خذوا كل ممهر خينو قدم استراح سخاتكم نيركم ممهرتنا خذين كلنا ممهر جمهور ليت مهر كل ممهر خينو أز السوشيال ميديا ممهر بزيحنا هو من سمعي من تسمعي تكعب بيتي ممهر فليلنا وصل له مونيتر يجبرنا قدم ممهر مونيتر كل من اللي مرتنا يرفض جين دمر بربر إننا مالتيو إننا بزقات أم قاعد صحكاتم نجا مسكالي وكدانا مهرات نقعد صحكاتم